اهلا وسهلا، مرحبا بكم جميعا على الناس ديال الفيسبوك باب كندا سوليسيون. كنتمنى منكم تبارطاجيو وديروا دي لايك، الله يخليكم باش ما يكونش شي مشكل في اللايف. والناس على اليوتيوب كنشكركم جميعا على باب كندا وكندا والعالم، بارطاجيو لي فيديو. شكرا لكم من اي بلد. كنشكركم ومرحبا بكم، وغنتكلم لكم على جوج مواضيع مهمه جدا جدا، وخصكم تسجلوا. الناس اللي فيهم دائما الشروط يتسجلوا في اسرع ما يمكن. كيف غادي نوريكم، كنتمنى ان كتسمعوني والصوت مزيان، الله يخليكم. باش شي واحد ياكد لينا انه الصوت مزيان. شكرا لكم. باش نعرف واش الصوت راه هو هذاك، باش ما نكونش نتكلم على فراغ. الصوت مزيان بون، كنشوف انا راه الصوت كاين مزيان هنا في التليفون ديالي. بون شكرا لكم، وغادي ناخذ شي مكالمات باش نجاوب دائما على شي اسئله سريعا. 5 sur 5. شكرا. فهمت حماق، شكرا لك. راك عامل واحد الاسم زوين هذه، فهمت حماق. وي كاينه في كندا هذه القضيه هذه، راك فهمت حماق. 5 sur 5. شكرا لكم جميعا. اعطوني شي وقت، الله يخليكم، المكالمات من بعد، حيت كاين واحد المواضيع مهمه. غندخل في الموضوع مباشره باش ما نطولوش. خصكم تسجلوا. فاش غادي تسجلوا غادي نوريكم. كاينه درت جوج حلقات، كاينه نوفو برونزويك، نيو برونزويك. هذه مقاطعه انجلوفون اي فرانكوفون، كتقبل جوج اللغات. الناس ناطقه بالانجليزيه ولا بالفرنسيه. غادي تعمل دو زيفينمون ماجور 2022 2021 2022. جوج تظاهرات استقطاب عمال اجانب، غادي نوريها لكم. ممكن ترجموا لو سيت، حيت لو سيت ديالهم اوفيسياليه بالانجليزيه بالفرنسيه. يعني حتى الدول العربيين كيسمعوني راه ممكن تعملوه بالانجليزيه، ما كنتوش متمكنين من الفرنسيه. وكاين كيبيك، جوج الحوايج. غادي ندخل للموضوع الاول باش تشوفوا كيفاش تسجلوا وتعملوا هذا الاشتراك في هذا ليفينمون. كيف كتشوفوا معايا، ايفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال افنيير. كنتكلم معكم من نيو برونزويك، نوفو برونزويك. هذه السيت ديميغراسيون ديالهم، مينيستير ديميغراسيون ديالهم. امتى غادي يكون؟ 2021 2022 ايفير. ريكروتمون فيرتويال سيكتور فورستي اي ترونسبور. وكاين مهن اخرى. شوفوا مزيان هنا، ريكروتمون انترناسيونال افنيير. الشيء كله غادي تشوفوه، غادي تقراوه، غادي توجدوا. خصكم توجدوا المعلومات ديالكم، الوثائق ديالكم كما يجب، ما تسرعوش. هذه ما فيهاش بروميير اريفي بروميير سيرفي، فيها لو ميور كي غان، فيها لا كريم دو لا كريم. يعني الناس اللي فيهم الشروط وفيهم الكفاءات هما اللي غادي تختاروا، لان هذا بروغرام ديال هذه المقاطعه. غادي نخلي لكم دائما لو سيت فين غادي تسجلوا. غادي تكليكيو سيبوزون على هذه سانسكرير. هاي ريكروتمون فيها كلشي، ميكانيسيان، هادو هادشي كلشي اللي كيهمني انا. غادي تشوفوا من بعد نتوما شنو هي المهنه ديالكم، اش خصو يكون عندك. قراو هادشي الله يخليكم وما تسرعوش. اون فورم جي بي جي او بي دي اف. خص يكون عندكم باسبور، الا كنتي في شي بلاد مقيم فيها، يعني كارت دو ريزيدونس. الناس اللي في اوروبا ولا في دول الخليج ولا شي حاجه تكون عندكم لا ريزيدونس. كنتي سيبوزون من المغرب ولا من الجزائر، تونس ولا موريتانيا ولا وعايش في الامارات، تكون عندك ان ريزيدونس باش تقدر تقدم فوت باسبور. سينو من البلاد ديالك راك غتعطي الباسبور ديالك. هادشي كله ايفالياسيون ديبلوم، السي في ديالك على الطريقه الكنديه يكون عندك. هادشي كله غادي نخلي لكم لو سيت ديالو باش تشوفوه على خاطركم. حسنا بدينا نشرحوا كل نقطه غادي يطول هادشي. دخلوا المعلومات ديالكم حتى غادي تملؤوا الاستماره مباشره، وغادي تصيفطوها ديريكتومون هاد وزاره نيو برونزويك، لو سيت ديميغراسيون ديال نيو برونزويك. ديروا المعلومات الاصليه الحقيقيه وبدون اخطاء، بدون اخطاء. هادشي ما غاديش انا كنوريكم. ديروا الكوريال ديالكم هنا، تعاودوا يعني البريد الالكترونيك كيف ما كيعطيني، لان ما كتبش كوريال. جو كومبرون. هنا تيليشارجي ما غاديكم ديروا بها، لانها لا بوليتيك ديالهم ما خصكش تكذب، ما خصكش تعطي معلومات خاطئه، سينو راه جريمه. راه بصح جريمه هنا، فوز ديكلاراسيون راه جريمه في كندا.
راه كاينين الناس وتكلمت في حلقات، كاينين الناس رجعوا لهم 15 20 عام جاو هنا كوم ريزيدون بيرمانون ولات عندهم الجنسيه وكيديروا واش تحقيق بعض المرات كيديروا هكاك كيختاروا دي دوسي هذه ليميغراسيون هو كيختاروا دوسي طرازع وداروا تحقيق كيبداو يفليو يعني كيبداو يدققون البحث راه من حقهم وكيلقاو ان كاينين دي فوس ديكلاراسيون ملي كدير شي حاجه كتصرح بها وتكذب فيها في الاول ريفوكاو له لا سيتونيتي وريفوكاو له لا ريزيدونس بيرمانونس ورسلوهم للبلدان ديالهم. هادشي راه كاين وانا بغيتو لاكسي دغوا لاكسي سور لانفورماسيون راه كاينه في ليميغراسيون ولا في لي زاجون فرونتالي. هذا راه موضوع كبير وتكلمت فيه علاش خص تكون مهم تكتبوا الحقيقه. هنا ديروا ايغري وديروا سوفغاردي سويفون. انا ما تعطينيش كتعرفوا لان ما عمرش هذا الشيء علاش هنا من بعد عارف اش غادي يطلبوا لكم غيطلب لكم تيليشارجيو الوثائق ديالكم السي في هادشي كله اللي شفتو هنا كله غادي تيليشارجيو لا باج فوت باسبور ان فيزا ريزولتا تيست لينغويستيك الناس اللي عندهم فرونسي اون اونغلي رابور ديفالياسيون يعني المطابقه الشواهد السي في ديالك السي في ديال المدام ولا ديال المسيو ديالك يا الزوج شوف شكون الريكورون برينسيبال يعني ماشي ضروري ولكن من الاحسن راه كيعطي دي بوين. كاين اللي ما كيبغيش يدخل الزوجه ولا الزوج ولكن ثقوا بيا راه كيعطيو دي بوين في ليفالياسيون ديال الدوسي ديالك. هذا هو المهم. غادي نرجع للموضوع. نوفو برونزويك تقول لي سميتو لو سيت غادي نحطو لكم ونحاول نحطوه هنا في الكومونتير ها هو سينو راه غادي نحطو من يسالي الحلقه غادي نحطو كيف كتشوفوا الناس اللي متبعه اللايف راه هو على كنظن غتوصلوا به على الفيسبوك ولا على اليوتيوب باش تقدموا مباشره ديال نوفو برونزويك. راه باغيين عمال اجانب 2022 بواحد العدد مهم كبير. كاين الموضوع الثاني جورني كيبيك. كيبيك دائما قلتها في الحلقات السابقه الناس اللي متابعين الامور راه باغيين 90,000 حاليا. هذا رئيس وزراء كنا كنتكلموا ولا كنتو كتعقلوا 50,000 مهاجر لكيبيك بوحدها شويه قال لهم بغيت 70 شويه دابا قال لهم 90,000 و90,000 وداروا ديك لونطون اتفاقيه مع الغوفرنمون فيدرال باش يسرعوا الاجراءات وباش يحيدوا الليميا تي في بعض القطاعات باش تدخل في اسرع ما يمكن. كيبيك خصكم تسجلوا فيها. غنخلي لكم انا نعطيكم عاوتاني اش كنركز عليها لان هذه فرصه. كيبيك جورني كيبيك موند كيف كتشوفوا ها هي كنتكلموا خصكم تعملوها افون لو 24 جونفي. راه سي كوم سا باش هذا هو الحل الوحيد بالنسبه للناس اللي كتشوفوا هاد الحلقات باش تقدر تهاجر لكيبيك ولا لكندا. انا كنفضل كاين بزاف البرامج كاين بزاف الطرق ولكن من اسرع واحسن الطرق مؤخرا هذا 4 سنين و3 سنين الاخرى هما عقود العمل لي زوفر دومبلوا لي بيرمي ترافاي. هادشي علاش كنركز لكم بحال هاد الامور هادي جورني كيبيك هادو هو نوفو برونزويك كاينه بريتيش كولومبيا غادي نتكلم عليها اسبوع ولا اسبوعين تتاكد حتى هم غادي قلت لكم مقاطعه انجليزيه غادي تعمل واحد البرنامج اسهل. ونزيدكم حاجه قبل ما نكمل لكم جورني كيبيك افون لو 24 جونفي. ها هم Québec recrute partout au monde à l'international, c'est ça, يعني باش تعرفوا le Québec recrute dans plusieurs domaines. bon هادشي كله recrutement international باش تعرفوا راه لا تخاطب المقيم بكيبيك كيبيك موند ولا كيبيك انترناسيونال لا تخاطب المواطنين ولا الكيبيكيين ولا المقيمين كتخاطبكم نتوما. كيفاش ها هم administration génie hôtellerie manufacture production santé technologie de l'information transport et mécanique كلهم voir les offres d'emploi disponibles. كيفاش غادي تقدم خص يكونوا عندك ان كونت. دائما كنقولها لكم كنظن الناس اللي مون كونت كيبيك اون تيت يكون عندكم ان كونت هنا. الناس اللي عندهم طون ميو اللي ما عندوش غادي نرجعوا ديروا كريي ان نوفو كونت ودخل المعلومات ديالك الاسم عائلي الكوريال ديالك مود باس
كونفيرماسيون تعاودوا جاكسبت جولو سوميتر. انا ما تعطينيش، ومن بعد يطلب لك السيستم السي في ديالك والامور ديالك. الناس راه كنظنوا وليتو كتعرفوا هذه هي الطريقه باش تقدموا في كيبيك.